فلوسي، فلوسي يا اللي بوق. بويا حسين، هم تعرف ياهو الباق فلوسي؟ والله ابويا ما ادري. طلع الفلوس ولك، انت الحرام وانت بايكن. طلعهن، طلعهن بسرعه. والله مو عند ابويا، والله ما ادري بيهن. الا اعرف ياهو البايق فلوس ابويا وفضحه والله. هاي طلعت ام تبوك، بس وين توديهن؟ انا اروح وراها. الو، انت متجر سايكو؟ اريد حساب قوي كلش كلش. يمه، تردين حساب قوي؟ جايك. اقول فلوس ابوي وين تروح؟ هي يما شبيك؟ هو حساب بوبجي. وين لقيتي وتشترين من عنده؟ يما لقيت الرابط بال bio مالتك، يبيع حسابات قويه. خوش، الا قل ابوي عليك. ابوي! ولك اخ، لا تضربني، ولا كان امك حسين. اخ، لا لا لا، اخ اخ. ايش بيك يمه؟ ايش بيكم؟ شكو شكو؟ ابنك شفته يبوق بالفلوس وجيت انت قلت لك وضربني. ابويا والله كذب. ولك انا عرفتك، انت حرام ادب سز، مو بالفلوس مالتي. انت اطلع، اطلع.